ليك هقول لك شيء. انا شخص شوي ما كثير له جلاده اتعلم سوفت ويرز. يعني هيدا دفو فيي يعني. بدها كثير طاقه مني اقعد جيب سوفت وير جديد واقعد اتعلمه. بخوفني هالشيء. فللاسف فوتوشوب كان الشيء الوحيد تقريبا اللي بعرف استعمله مزبوط 100%. انه انا هلا خلص عم بقول انه بصرت بمنتاليتي انه ليك انه it doesn't matter، يعني المهم اعمل شيء حلو. اسمي يوهان عبد النور. I'm a 24 year old animator بلبنان. تعلمت انيميشن، عملت 3 سنين ليسانس. عملت my first film كان اسمه A Bad Day to Pick Carrots. بس انه it was purely for fun. It was my first animation وهيك. بعدين عملت my masters اللي هو كروم، الفيلم كرومان. وبس خلصت وعملت كمان بعد سنة ماستر in comic books. So هلا I just finished a comic book. A girl عايشة مع her dying grandpa ب small cabin in the middle of the woods. عم تعرف انه الموت جاي ياخده، و she's prepared to face it و she's waiting for it. وما بدها تحاربه، ما بدها تخليه ياخده. وما راح اقول شو بيقول بعد، شو بيصير بعدين. انا بال 2017 توفت ستي وتواز. كانت شخص كثير كثير مهم إلي. she was my best friend. يعني اول مره صاحبت ما خبرت اهلي، خبرتها إلها. كنت اخذ ادفايس منها وهي I was her favorite. هي مرضت نصير اخر كم يوم كانت مثل الجراند بال بالفيلم، يعني ملقحة على التخت، ما فيها تتحرك ولا احكي معها ولا شيء. وانا وقتها كنت بالمدرسه واخر سنه مدرسه ومدري شو، كنت مصاحب وهيك، فما كتير قضيت وقت معها. وما بعرف، ما كنت كتير مستوعب انه حتموت. وقتها ماتت كتير هيك اكلتها شوك وحسيت كتير بقلت. وبعدين بس كبرت وقتها جيت اعمل فيلم وهيك، كان على بالي تو جيف ات ا شوت اعمل ا سيريس ستوري. انه انا كل شيء عملته قبل was for fun، تتسلى. هالمره كان على بالي تو جيف ا شوت على سيريس ستوري. انه انا وقتها حسيت انه يا ريت فيي خبطه للموت. I can do it through animation. انا كان على بالي فيجولي، خلص يعني كان كثير على بالي فيجولي. عم ضل تجي الفكره براسي الانتنس مشكل بالمي، فيري جريتي مشكل يعني، بخوف. عرفت كيف؟ او مثلا البيت اللي من خشب والكروز. عرفت كيف؟ الجراي سكيل استاتكس. هول كلهم هول كلهم فيجوالز ذات. خلص اي نو انه بدي هيك شيء وبنطلق منهم. اكيد عندي الفكره الستوري بالاول، بعدين بحط الفيجوالز براسي. اي سكتش ذم اوت، بعمل كثير كونسبت ارت و اي لينك ذا دوتس. يعني اي لينك ذا دوتس بطريقه القصه تكون فهمانه، وبطريقه انا اقدر اعمل هول سينز بيورلي اوت اوف فن. انه انا بقى اشتغل، خصوصي اذا عم تشتغل على بروجيكت كبير، بيهمني اتسلى. انا وكتير صغير I'm very interested بالموفمنت. I actually did martial arts بحياتي. كنت اعمل باركور فري رانينج. كل شيء فيهم نط وضرب. I just like it. يعني visually it looks amazing بالنسبة لي. ولأنه I got to do them، لأنه I got to experience them، I understand how it works. يعني بفهم جسمي شو لازم، شو الجسم لازم يعمل in order تضرب ضربة مثلا أو تتنط. يعني كيف السكواش and stretch، أي أجر بتجي قبل الثانية. عندي a very good visual library عن هالشي. و obviously anime I love the way they do fight scenes. fight scene كتير حبها، اقعد احضرها frame by frame. كل هول combined كانوا references إلي. الفايت بلا ما يتغير شيء من وراه is useless. اوكي انا كتير بحب فيجولي الفايتس وهيك، بس الفايت اتسلف لازم يخبر شيء، لازم يتغير شيء بالقصه من وراه. I treat the fight itself as a story. بيمشكلوها على 2 rounds
اول راوند بتكون كتير معصبه، بتجرب تكحته من البيت، بس هي قد ما اجريسيف ضربت وطلعت حالها. مثلا هون يو ليرن انه الموت ما بده يدق فيها، وبده بس الجراند با. بعدين مثلا بتقول سكند راوند، هون بدي ابين انه هي صارت المونستر وهو الفيكتيم. واجان مثل ما قلت لك، انا هاف واي ثرو مثلا لاحظت انه ليك اتس بيتر اذا الموت doesn't resist، مش بس كستوري تيلينج بس كمان كوقت، يعني حوفي الشوتس. عرفت شو قصدي؟ بس كنت انا بالاول فايت بديفرنت ستايل فيهم ماتش مور تكستشرز وماتش مور بينتينج. حسيت انه ليك مش ماشي الحال، مش ماشي الحال. اتس تيكينج تو ماتش تايم. عم ركز على البينتينج وعلى الريندرينج ماتش مور من الانيميشن اتسيلف، which is not شيء برتاح له انا. انه انا someone that is comfortable باللاين ارت وبالموفمنت. شفت انه I'm sacrificing too much time على التكستشرينج، وهيدا الشيء عم بياكل من الانيميشن. ما حبيت بصراحه، يعني I wanted الانيميشن to be good. هون كمان وقتها قطعت فتره، وقفت اشتغل على البروجي وهيك. بس when I came back to it رجعت جربت the same shots بس ب different style، وقلت انه ليك we're getting somewhere. هون حسيت انه اوكي بلش يركب، يعني aesthetically صار واضح براسي كيف البروسيس وكل شيء. للأسف الانيميشن is very time consuming، وتشتغل عليها وحدك يعني بتاخد كتير وقت. وانا اصلا ما كان عندي كتير وقت، فكنت مضطر اخد هالابروتش. ف I wanted to play it smart as much as possible. يعني مثل ما قلت economy قد ما فيي الشوتس. جرب ركز على الدروينج وحرك قصص just the necessary, just enough to convey the emotion، بس بنفس الوقت يكونوا drawings solid وكل شيء. وتركت إذا بدك البادجت ركزت اكثر شيء الكواليتي اوف انيميشن بالمشكل اللي هو الهايلايت تبع الفيلم. هيك I'm very thankful in general. يعني صراحة هيدا البروجي انه انا كان بالنسبة لي بروجي جامعة. عرفت كيف؟ صراحة ما توقعت هالقد يكون successful. I'm still processing it till now. وحتى قلت لك وقفت اشتغل عليه على نص سنة، ما كنت طايقه وما كنت طايق حالي وكل شيء هيك. كل هالشيء كان an unexpected surprise، و it reminded me عن ليش بتعذب وليش بعمل هالشيء. يعني بالاخر وقت خلصته خلص انا كنت كتير فايت فيها، مش كتير قاشع اذا منيح او لا. بس وقتها شفت رياكشن العالم، كتير عالم حكيوني، كتير عالم تأثروا، كتير عالم حبوه، و it went to many festivals وهيك. It reminds you why you do this. عرفت كيف؟ انه it reminds you انه it's worth it، وبيشجع هالشيء to do even more stories.